إي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل.